اتركت لبنان لكن مش هريبي، ونزلت بأرض عن أرضي غريبي، ونطرت الطايرة بلهفي غميقة مثل ما بتنطر العرس الخطيبي. اتركت لبنان لكن مش هريبي، ونزلت بأرض عن أرضي غريبي، ونطرت الطايرة بلهفي غميقة مثل ما بتنطر العرس الخطيبي. قالوا بالمواعيد الدقيقة حصل تأخير لكن بالغصيبي، قلت بنزل تكسر لي دقيقة بحديقة مزهرة ومرجي خصيبي. شفت 4 صبايا بالحديقة، شفت 4 صبايا بالحديقة بحلا يصرخ يا عين الشمس غيبي، وابتدت كل بنت تندهني بطريقة تعتغنى بجمالي يا حبيبي. قلت لا تجرحوا شعوري الرقيقة، أنا بالقلب خبيت الحبيبي، وركضوا الأربعة بخدعة وطبيقة وشقوا فسحة الصدر الكئيبي، تيشوفوا الحبيبي والعشيقة إذا كانت غريبي أو قريبي، وصاحوا عند ما شافوا الحقيقة الحبيبي مش بنت بيضة ولا سمرة، الحبيبي أرزة بلادي الحبيبي. قالوا بالمواعيد الدقيقة حصل تأخير لكن بالغصيبي، قلت بنزل تكسر لي دقيقة بحديقة مزهرة ومرجي خصيبي. وشفت 4 صبايا بالحديقة بحلا يصرخ يا عين الشمس غيبي، وابتدت البنت تندهني بطريقة تعتغنى بجمالي يا حبيبي. قلت لا تجرح شعوري الرقيقة، أنا بالقلب خبيت الحبيبي، وركضوا الأربعة بخدعة وطبيقة وشقوا فسحة الصدر الكئيبي، تيشوفوا الحبيبي والعشيقة إذا كانت غريبي أو قريبي، وصرخوا وقت ما شافوا الحقيقة الحبيبي مش بنت بيضة ولا سمرة، الحبيبي أرزة بلادي الحبيبي. أوخ بحفل الماضي في شخص داعى وعاتبني وقال لي يا جماعة ما قلتوا عن وطنكن أي مطلع يكذب عن مصيره هالإشاعة. بحفل الماضي في شخص داعى وعاتبني وقال لي يا جماعة ما قلتوا عن وطنكن أي مطلع يكذب عن مصيره هالإشاعة. قلت لو قد ما أخبار تسمع عنا بالجرايد والإذاعة ما بدي عشعب لبنان تفزع، شعب مجبول إيمان وشجاعة. وإذا بلبنان ما ضل مصنع، وإذا حرقوا السياحة والصناعة، فينا بأرضنا نفلح ونزرع ونكفي البيت من خير الزراعة، بشرط شرف لبنان أرفع من الناس الضمايرهم مباعة. إذا بلبنان ما ضل مصنع، وإذا حرقوا السياحة والصناعة، فينا بأرضنا نفلح ونزرع ونكفي البيت من خير الزراعة، بشرط يبقى شرف لبنان أرفع من الناس الضمايرهم مباعة. وإذا بدهم لضغط الجوع نركع، فشر شعب المقيم يحط طاعة، فشر غيابنا على الأمر تخدع ولو بعدت سفر 20 ساعة. وإذا ضل التناحر ناس يجمع بسفارات التآمر والخلاعة، لنجمع شعبنا الصامد ونطلع بثورة تهددن بالموت هني قبل ما يهددونا بالمجاعة. آخ، ومهما تكتر علينا المآسي بعد بترابنا ريحة أداسي، ومهما تكتر علينا المآسي بعد بترابنا ريحة أداسي، وكل ما سعر ليرتنا تدنى كرامتنا بتعلى عالرواسي. مهما يمرق علينا مآسي بعد بترابنا ريحة أداسي، وكل ما سعر ليرتنا تدنى كرامتنا بتعلى عالرواسي. وأنا مع احترامي في وطننا العلم لبنان ومقام الرئاسي، ولبعض القاتلوا بالحرب عنا عنا وبعد أهل الوزارة والسياسي. رحت اسأل علي وبطرس وحنا عشاعر ينكتب عنه دراسي، ولما ما التقى زجال عنا تحتى يضرب الرقم القياسي. رحت كمش زغاليل المعنا وحطن على الكراسي بلا حماسي، مثل ما بمجلس النواب كنا حيلا نحط سلم على كراسي. اوف اوف. ومهما قول عن الزغاليل بس، مهما تكتر علينا المآسي بعد بترابنا ريحة أداسي، وكل ما سعر ليرتنا تدنى كرامتنا بتعلى عالرواسي. وأنا مع احترامي في وطننا العلم لبنان ومقام الرئاسي، ولبعض القاتلوا بالحرب عنا وبعض أهل الوزارة والسياسي. رحت اسأل علي وبطرس وحنا عشاعر ينكتب عنه دراسي، ولما ما التقى زجال عنا انت حتى يضرب الرقم القياسي. صرت كمش زغاليل المعنا وحطن على الكراسي بلا حماسي، مثل ما بمجلس النواب كنا حيلا نحط سلم على كراسي. وبعد ما خصمنا أول وتنا بتالت شوط في واجب أساسي، إن غنى مثل ما من قبل غنى برابع شوط لا يفكر لأني حكمت بالشنق وانصبت المراسي. أوه اجا الصياد، اجا الصياد يا زغاليل طيري، ولا تخافي من الدك الخطير، لأنه صغيب صياد الطرايد عم يفتش على طيور الكبير. اوعى بس تكبر زغاليل المصايد، لأنه بموسم حبوب الكتير. النملة أكلت بشهر الحصايد حبوب البيدر وضلت صغيرة. ويا أدوار كنه الوهج زايد، سلامة ألف عينك يا عشيري. يا أدوار كنه الوهج زايد، سلامة ألف عينك يا عشيري. وعذكر البحصتين الشعر رايد، يكونوا جواهر التاج الأميري. ولا تسمع بعد موسى صغيب قايد عن الأبطال ايده مش قصيرة. أوف أوف. ومع رجال الصحافي والجرايد أصحاب الألم في هي كتير، ومع رجال المبادئ والعقايد ولهفة شعب للخط المصيري. الموايد حاضرة ودفع الفوايد إجا يسأل عن الإيد الأسيري. في شاعر عم يضيف على الموايد، حيلا رغيف حيلا فطيري. وأنا من شان ما غير عوايد عفرن الشعر وجموع الغفيري، ما رح اخبز لجياع القصايد إلا من العجين اللي كان منها أبو روكز يربي على الخمير.